انا عندي هون البندورة قسمتها من النص، غسلتها وقسمتها من النص، هيك بتصير. بدنا نعملها صحون بندورة مشوية بالفرن جنب الدجاج اللي عملناه. هسا على البندورة بنرش رشة ملح حوالي معلقة صغيرة بس، ما نكتر، ورشة فلفل اسود، ما بدنا نكتر فلفل اسود لانه نحط فلفل. بعدين انا هون طاحنة بمحضرة الطعام تومة وفلفل، بدنا نحط على كل حبة معلقة صغيرة، هيك بتكون. بعد ما نخلص جميع الكمية بنضيف عليهم الزيت الزيتون، ما بدنا نكتر.